اليوم راح احاول اصير احسن طباخ بس بايد وحدة. صح عندي ايدين اثنين، بس راح استخدم بس ايد وحدة. اول شي نسوي start game. حصل 125 دولار من الحاسبة مالتنا، نشتري اكل. راح نجيب واحد صوصج وواحد الخبز مال الصوصج. تفضل حبيبي. يريد صوصج، هذا يريد بس صوصج بدون خبز. Okay، هاي حطه هنا. جيب الصوصج، حطه هنا. هاي الخبزة نعمة الله، شو انتبه بالقاع. حطه هنا. والله العظيم عيب، شنو تضحك علينا انت؟ من انت؟ نسوي شلون اعلق الطباخ؟ ايش تريدون؟ هذا يريد بس صوصج. ليش عندك بالصوصج؟ الله، شلون راس حلو هذا. راحوا ذول جماعة الأوليين، زعلوا الظاهر، تأخرت عليهم. Okay، ذول كلهم ما مطبوخين. زين، شلون اطبخ؟ حط مو عيب. الخبز هنا. اي، بدون ما اشغلها. ثانية واحدة، ووحدة لهذا اللي يريد بالصوصج. هاي cooked. Okay، نحطها هنا. Okay، هاي نطبقتها. نحط المواعين. دقيقة، لا لا. لا تروحون، والله اكلكم جاهز. Okay، شلون احطها هنا؟ قبل شوي سويتها، ما ادري شلون. لازم نشوف التعليمات. Okay، grab item، use item. لا اله الا الله. خبزة وين راحت؟ خبزة وين راحت؟ يا Okay، خلينا نحضر اكثر من واحدة للاحتياط. ما احط الخبز هنا. راح احط الصوصج هنا. كلهم صارن. نعم، صايرة هذه. جيب سكينة، نفتح كلهن. شنو المها؟ Okay، ظلنا اثنين. هاي احترق والله بالسيق. لا اله الا الله. Okay، هذا اني.